السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. كنتمنى انكم تكونوا كتشوفوا الفيديو ديال اليوم وانتم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي زادجيكتيف انديفيني، يعني الصفات المجهوله. اولا غادي ندير واحد التعريف شنو هما هاد الصفات المجهوله ولا شنو هما هاد لي زادجيكتيف انديفيني. L'adjectif indéfini accompagne le nom et le précède souvent. Il exprime une idée vague imprécise. الصفة المجهولة ترافق الاسم غالبا ما تسبقه وتعبر عن فكرة غامضة أو غير دقيقة. يعني هاد الصفة المجهولة ديما كتكون مع واحد لونو، يعني واحد الاسم، وغالبا كتسبقه، يعني كتكون l'adjectif indéfini موراه عاد كيكون الاسم. وهاد l'adjectif يعني هاد الصفة كتعبر على فكرة غامضة، يعني فكرة ما بيناش أو لا غير دقيقة، يعني ما واضحاش، ماشي بالضبط، ما بيناش بالضبط شنو هي. خليونا نشوفوا شكون هما هاد لي زادجيكتيف انديفيني، يعني الصفات المجهولة. كاين aucun اللي كتعني لا أحد، autre اللي كتعني آخر، certain اللي كتعني قلة أو شي مرة كنقولوا il est certain de ce qu'il a dit، يعني راه متأكد من داكشي اللي كيقول. هذه certain يعني عندها بزاف ديال المعاني على حسب الجملة. chaque هي كل، plusieurs هي الكثير، même يعني بنفس الشيء أو لا بنفس المعنى، nul سيء، quelque بعض، و tout يعني جمع أو لا جميع. هنا حطينا الصفات المجهولة في الحالة العادية ديالهم، ولكن بطبيعة الحال كاين الفيمينين بوحدو، الماسكولين بوحدو، بلوريال بوحدو، وسينغولير بوحدو. كاين اللي ما فيهش كلشي، كيكون فيه يا اما سينغولير وبلوريال يا اما الفيمينين والماسكولين وما فيهش البلوريال. هادشي اللي غادي نشوفوه هاد النهار ان شاء الله. اول ادجكتيف انديفيني غنبداو به، يعني صفه مجهول غنبداو فيها، هي aucun اللي كنقدروا نقولوا aucun كيف ما كنقدروا نقولوا aucune. كنقولوا aucun في ان نون ماسكولين يعني اسم مذكر، وكنقولوا aucune في ان نون فيمينين يعني اسم مؤنث. غادي نعطيو مثال على كل وحده. عندنا هذه ديال aucun في الاسم المذكر، كنقولوا elle ne mange aucun légume، يعني ما كتاكل حتى حاجه من الخضار، هي لا تتناول الخضار. قلنا l'adjectif indéfini souvent كتكون قبل لو نون. لو نون هو ليغوم، و ليغوم هو لي ماسكولين سينغولي، باش غتكون حتى aucun تابعه لها، حيت il s'accorde en genre et en nombre. aucun قبل من لو نون ليغوم وهو مذكر. وقلنا aucune كيكون مع لو نون فيمينين، يعني مع الاسم المؤنث، حيت هو adjectif féminin. أعطيو مثال: elle n'a aucune raison d'être en colère، يعني ما عندها حتى شي raison، حتى شي سبب باش تكون معصبة. en colère هي معصبة. كيف ما كان الحال aucune ها هي قبل raison اللي هو لو نون فيمينين، تا aucune غتكون فيمينين وراها قبل منها بحال اللي قلنا في القاعدة. نشوفو autre و autre. هنا autre كتكون مع لو نون سينغولي يعني مع اسم مفرد، اما autre ب اس à la fin كتكون مع لو نون بلوريال يعني مع الاسم الجمع. نشوفو مثال: aller à un autre endroit يعني الذهاب الى مكان اخر. عندنا endroit est un nom singulier اسم مفرد، تا autre غادي نديرو لي مفرد. اما autre لي pluriel وكتكون مع البلوريال نقولوا مثلا avoir d'autres occupations يعني يكون عندك مشاغل اخرى. occupation c'est un nom pluriel يعني حتى autre غادي تكون pluriel. certain فيها كلشي، يعني فيها تكون مع النون ماسكولين سينغولي، تكون مع النون فيمينين سينغولي، تكون مع النون ماسكولين بلوريال، وتكون مع النون ماسكولين بلوريال.
انا كتبت هنا نو ماشي حيت سيغتان نو. سيغتان سي ان ادجيكتيف، نو يعني l'adjectif كتكون مع نو ماسكولين سينغولي. وهنا اذا l'adjectif certain مع لو نو ماسكولين سينغولي. كنعطيو واحد المثال: quand on lui rend visite il prend un certain temps avant d'ouvrir sa porte. يعني فاش كنمشيو نزورو السيد كياخد شويه ديال الوقت قبل ما كيحل لنا الباب. كيف ما كان الحال certaine هنا certain مع نون ماسكولين سينغولي، وهنا كيكون مع لو certaine كتكون مع لو نون فيمينين سينغولي. مثلا cette date n'est pas certaine. cette date n'est pas certaine. هذا التاريخ غير محدد او غير مؤكد. كيف ما قلنا في القاعدة قلنا دائما او غالبا كيكون l'adjectif قبل من لو نو. بما اننا قلنا غالبا يعني كاينين الحالات اللي كيكون l'adjectif من المور. في هذه الجملة عندنا l'adjectif من المور حيت certain هي l'adjectif و لو نو هو لا دات. شنو هي اللي ماشي certain؟ لا دات، حيت قلنا cette date n'est pas certaine. اما certain بس كتكون مع لو نو ماسكولين بلوريال. مثلا certains joueurs étaient en retard à l'entraînement. يعني بعض اللاعبين كانوا متأخرين عن التدريبات. مع certaine avec es كتكون مع un nom masculin pluriel يعني مع اسم مذكر جمع. مثلا elles paraissent trop certaines du résultat. يعني هم متأكدات جدا من النتيجة. certaines avec es من حيث résultat avec s يعني بزاف ديال النتائج ماشي نتيجة وحدة. حتى certaines غادي تكون حتى هي pluriel. وكاين chaque و plusieurs invariable يعني ما كيتبدلوش. هاد لي دو adjectifs indéfinis ما كيتبدلوش كيبقاو هما. مثلا chaque enfant a le droit d'étudier. يعني كل طفل عنده الحق باش يتمدرس ولا باش يقرا. plusieurs j'ai trouvé plusieurs erreurs sur ma facture. يعني لقيت بزاف ديال الاغلاط على الفاتوره ديالي. كاين ميم كتكون مع ان نون سينغولي. مثلا tu as le même âge que Manal. tu as le même âge que Manal يعني عندك نفس عمر ديال منال. وكاين ميم ب اس على فان كتكون مع لي نون بلوريال يعني مع الاسم ديال الجمع. مثال c'est toujours les mêmes histoires. c'est toujours les mêmes histoires يعني دائما نفس القصص. كاين كذلك nul ب NUL كتكون مع لو نون ماسكولين يعني مع الاسم المذكر. بحال مثلا il a présenté un travail nul. il a présenté un travail nul يعني قدم عمل سيء. او لا nul ب NU2LE كيكون مع لو نون فيمينين يعني هاد l'adjectif indéfini كيكون مع لو نون فيمينين. مثلا nul ville مدينة سيئة. ville هي المدينة و nul هي سيء ولا سيئة. quelque كتكون مع لو نون singulier يعني مع الاسم المفرد. مثلا il restera quelque temps. il restera quelque temps يعني غادي يبقى لبعض الوقت. و quelque ب اس على فين كتكون مع non pluriel يعني مع شي اسم ديال الجمع. elle avait quelques bijoux. elle avait quelques bijoux يعني عندها بعض المجوهرات. وكاين tout toutes tous et toutes. TOUT كتكون مع non masculin singulier يعني مذكر مفرد. مثلا tout le monde est présent. tout le monde est présent يعني الكل حاضر. toute كتكون مع le nom féminin singulier يعني مؤنث مفرد. مثلا j'ai travaillé toute la journée. j'ai travaillé toute la journée يعني أنا اشتغلت يوم كامل. tous كتكون مع le nom masculin pluriel يعني مذكر جمع. مثلا tous les enfants sont venus.
tous les enfants sont venus. يعني جميع الأطفال قد جاءوا. و toutes كيكونوا مع النون ماسكولين pluriel يعني اسم مذكر جمع. مثلا toutes les maisons sont belles. toutes les maisons sont belles. للإشارة tout ou toutes ou tous ou toutes avec s es à la fin كتقدر تكون adjectif indéfini، تقدر تكون حوايج اخرين. داكشي غادي نشوفوه في فيديو اخر ان شاء الله بوحدهم، ونفسروا فوقاش كتكون adjectif indéfini فوقاش كتكون حاجه اخرى. ودابا وصلنا لاخر الفيديو. اليوم درنا لي adjectifs indéfinis، درت الاغلبيه اللي اكثر استعمال، ماشي كلشي ولكن اللي كنستعملهم في الحياه اليوميه اكثريه. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. نتلاقاو فيديو جديد، مع السلامه.